السلام عليكم الاخوات اللي راسلوني في المواقع التواصل وقالوا لي ورينا كيفاش تركبي الابره، كيفاش تركبي الخيط في الماكينة السوداء. انا درتها لكم في ال portative، الماشينه الصغيرة. قال لك كيفاش تركبيها، اني على المبتدئات. شوفي تشوفي هنا كاين هذا، تكون الخيط حاطته في الكبه، تحطيه هنايا. نوضح لك، ندير لك بالتصوير بطيء. بعد تهبطي هنا، هذه هي la tension. بزاف الاخوات تقول لك واش هي la tension؟ كتشوفي فيها، هذه هي. راني صورت لك بالتصوير البطيء. كتشوفي هنا تمريها بين صفيحتين الخيط. اذا نقصتيه خطوة من الخطوات ماش تخيط لك الماشينه، تاكدي ما راح تخيط لك. هنا تلقاي هذا السلك الصغير، تعاودي تمريها على هذا السلك الصغير وتعاودي تجبدي الخيط، طلعيه وتعاودي تدخليه في الثقب هذا اللي يكون هنا تاع ال curseur. هذه هي المراحل، تبعيني خطوة خطوة. تعمريها هنا، تدخليها هنا في هذا الثقب كما كتشوفي. راني وضحته لك وين هو هذا اللي يطلع ويهبط. هنا تلقاي كل خرصه هنايا صغير ولا دائرة صغيرة هنا في الجنب. هنا راح يا اما تدخليه يدخل، يا اما فيها ثقب صغير يعني تجوزيه كما درت انايا، كما كتشوفي كل ماشينه وكيفاه. وتهبطي تلقاي هنايا تاني خرص صغير راح تمريها عليه وتهبطي عند الابره. فوق الابره كاين هذا الكروشي، تعاودي تدخليها في هذا الكروشي ومن بعد تدخلي الابره بهذه الجهة من جنب، ماشي من الامام، من جنب. هذه هي خطوات، هذه هي la tension. la tension تزيد وتنقص على حساب الدرجة تاع الخيط، فهمتوا؟ ها هي وينه، نكبرها لكم. بزاف الاخوات المبتدئات، نتكلم على المبتدئات، تقول لك ما نعرفش واش هي la tension. كتقول لي لها الخيطه عندك مرخوف ولا مزير على هذه تقطع، تقول لك، تقولي لها ضبطي la tension، تقول لك ما نعرفش la tension. هذه هي la tension، ترتخف وتزيد، فيها الزائد والناقص وكاين فيها ارقام. هذه هي، راني وريتها لكم خطوة بخطوة، يعني كيفاش تعمري وكيفاش تمري. ومرة جاية نوريكم كيفاش يعني تقلعي وتخدمي ان شاء الله يا ربي وبالربح والنجاح. هذه هي. وهنا الخيط يمر بين هذه la tension والخيط تمريه بين هذوك زوج صفيحتين، بين هذوك زوج صفائح. شكرا على المتابعة.